بدي واجه تعرف الحقيقة. أنا كمان بدي واجه، منكون حد بعضنا، منكون أقوى. كرماله أنا مستعدة أعمل كل شيء حتى ترتاح شوي. قطع تيرك يا سميرة. خليكي محلك وما تقربي. بس زياد بدي ارجع زياد الطفل، نبش على الحقيقة. شو عم تحاول تعمل يعني؟ هيدا واحد ضعيف أناني معقد مليون عقد. أنا ما عم بقدر ساعدك وما عم بقدر حبك. هيدا أحلى خبرية بسمعها منك من شهور لهلا. الجزء الثاني من برداني أنا. ما تتركني زياد، ما تتركني. يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 9:30 المساء حصريا على MTV.